يترنح في مشيته. البطء والحذر وحدهما قد لا يقيان الرجل ذو 67 عاما من السقوط. تارة يستند على زوجته أمينة، وطورا يتكئ على مرافقه. مهلا. الرجل المريض ذاته يظهر بفيديو آخر نشره بنفسه. ها هو الرئيس التركي رجب طيب أردوغان يلعب كرة السلة وكأنه يريد القول: أنا بخير، انظروا إلي في الملعب، ربما عز علي المشي لكني رياضي. إلا أن الحركة تبقى ثقيلة والجسد لا يلبي صاحبه، فالرئيس التركي مضطر للعب على الواقف. ما أثار موجة تعليقات بأن محاولة أردوغان إظهار أن صحته جيدة سلطت الضوء أكثر على مقطع الفيديو الذي يؤكد تدهور صحة أردوغان ليسري كما النار في الهشيم. الأسئلة ما عادت تقف عند ما هو المرض الذي يحيق بالرجل الذي غير وجه تركيا على مدى عقود. فالمشية المترنحة قد تجعل أي عطار عاجزا عما أفسده دهر من الحكم والسياسة والمرض. لتتعدى الأسئلة حاضر مرض رجل تركيا القوي لمستقبل البلاد ومن سيكون حاكمها الجديد، خاصة وأن مؤشرات مرض أردوغان ليست محصورة بفيديوهات أو تسريبات، إذ أثار الانتباه في كلمة ألقاها خلال اجتماع عقده في يوليو بدا فيها كما لو كان فاقدا للتركيز ويواجه صعوبة في التذكر، كما كانت طريقة النطق لديه متلعثمة وكأن أنفاسه عزت عليه في ظل تسريبات يعاني قصر أردوغان لإبقائها طي الكتمان، بينها إصابته بالسرطان ومعاناته من نسيان متزايد، إضافة لمشاكل في التنفس وتقيؤ وارتباك. كما أشارت أنباء مؤخرا إلى أنه زرع جهازا لتنظيم ضربات القلب. الحالة الضبابية لصحة الرئيس التركي تركت الأبواب مفتوحة على مصراعيها للتأويل والتكهن حول مدى قدرته على حكم تركيا الآن، وإذا كان فعلا هو الحاكم الحقيقي اليوم. فيما تبقى الحقيقة التي تتركز حولها جميع التحليلات السياسية والإعلامية أن أردوغان لن يتمكن من الترشح لانتخابات 2023 بسبب المرض أو الوفاة إن حصلت. خليفة أردوغان. الاحتمالات المفتوحة جراء المرض الواضح للرئيس أردوغان جعلت المادة 106 من الدستور التركي تتصدر صفحات الأخبار، وبموجبها تنتقل السلطة في حالة وفاة أردوغان إلى نائبه فؤاد أقطاي، قبل أن يتم عقد الانتخابات خلال 45 يوما تفضي إلى انتخاب رئيس جديد، وفي ظل حقائق تراجع شعبية حزب العدالة والتنمية بتركيا وهزيمته في الانتخابات البلدية في نقاط رئيسية في البلاد بما فيها اسطنبول. يبدو أن أي انتخابات رئاسية مقبلة في تركيا والمخطط لها في 2023 حال بقاء أردوغان ستفتح الطريق أمام جميع التيارات السياسية في البلاد بما فيها المعارضة، إذ أن منصور بافاش لن يكون احتمالا بعيدا، خاصة وأن الرجل الذي هز عرش أردوغان منذ توليه رئاسة بلدية أنقرة الجديد رغم انتمائه للمعارضة، وحتى أكرم إمام أوغلو بات رقما صعبا بعد تمكنه من هزيمة رئيس وزراء سابق في حزب العدالة والتنمية مرتين، وأصبح منذ ذلك الحين عمدة لإسطنبول. يبدو أن مرض أردوغان جعل الجميع يعلم أن القوة بتركيا ليست حكرا على الرئيس الحالي، فالظروف قد تعزز إمكانية أن يحكم تركيا رجل قوي آخر كرئيس المخابرات حاقان فيدان، ووزير الدفاع الوطني خلوصي آكار، أو وزير الداخلية سليمان سويلو، خاصة وأن المشية المترنحة والأعياء لا تبدو فقط على أردوغان بل على تركيا كلها التي بدأت تنجر نحو عدم الاستقرار، بدءا من احتجاجات منتزه جيزي في 2013 ومن ثم فضيحة الفساد التي أشعلها أنصار المعارض فتح الله غولن الذي انقلب عليه أردوغان بعد أن كان حليفا سابقا. كما يعد استمرار الصراع بين أردوغان وحزب العمال الكردستاني العامل الأبرز في زعزعة الأوضاع في تركيا، التي شهدت في عام 2016 محاولة انقلاب كادت تطيح بأردوغان
ولم تستفق البلاد من هذه الأزمة السياسية حتى انزلقت إلى مستنقع أزمات اقتصادية في عام 2018 و2019 لتأتي جائحة كورونا وتزيد من طين ترنح اقتصاد وسياسة تركيا. بل لا، ما فتح الباب حتى لزعماء المافيا بمحاضرة أردوغان بالشرف، إذ قدموا براهين كثيرة لإقناع الرأي العام التركي بأن النظام الحاكم في تركيا فاسد ولا يصلح للحكم، حتى أن مقاطع فيديو ينشرها أحد أشهر زعماء المافيا في تركيا سادات بكر باتت بين الأكثر مشاهدة بعد تقديمه وثائق حول مزاعم فساد وقتل واغتصاب ومخدرات ضد مسؤولين حكوميين مقربين من أردوغان. وأنت برأيك من سيحكم تركيا حال أعيا المرض أردوغان ونحاه عن سدة الحكم؟